أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. إنك سميع الدعاء. إنك سميع الدعاء. دعاء عاصم همزة ساكنة. إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. مصدقا بكلمة من الله وسيدا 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 وحصورا ونبيا من الصالحين. बस ये आगे याद करना है। बड़ा हम्म
बड़ा चलिए दोबारा शुरू से पढ़े। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. إنك سميع الدعاء دعاء. دعاء إنك سميع الدعاء. إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله. أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسي وسيدا أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله. أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. مصدقا بكلمة من الله وسيدا وح- وح- وحصورا ونبيا من الصالحين.